السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي الأعزاء، مرحبا بكم في قناة مطبخ أمينة المراكشية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أتم الصحة والعافية. معكم مطبخ أمينة المراكشية. نبدأ الفيديو. اقتراح اليوم غنتقاسم معكم بسبوسة بالشوكولاتة على شكل براوني، وصفة لذيذة عامرة بالشوكولاتة من الداخل، رطبة من الخارج، سهلة وبسيطة ما كتحتاج تعب، غتصبح عندكم معتمدة. إذا أعجبكم الفيديو ديروا لايك وما تنسوناش من التعليق الجميلة والمحفزة نتاعكم. نمروا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. بالنسبة للمقادير عندي هنايا السميدة كوب ونصف، ما يعادل تقريبا 180 غرام. السميدة ديال البسبوسة سميدة رقيقة. عندي كذلك الزيت كوب إلا ربع 120 مليلتر. كوك بالنسبة للكوك كوب واحد 65 غرام. عندي علبة ونصف ما يعادل تقريبا 170 غرام. عندي كذلك الشوكولات. بالنسبه لهاد الشوكولات يمكن تختاروا اي نوعيه ديال الشوكولات، يمكن تاخذوا واحد القطع وتقطعوا على هذا الشكل او قطع مربعات اللي كيتباع. يعني 200 غرام. 3 الحبات ديال البيض، السكر الخشن ما يعادل تقريبا 100 غرام، نص كوب، قريصه ديال الملح، خميره ديال الحلويات، ساشي تاع 7 غرام، فانيلا، قهوه سريعه الذوبان معلقه كبيره، 2 معالق كبار تاع كاكاو. كناخذ هاد 3 الحبات ديال البيض كنصبوا عليها هاد السكر الخشن كما تلاحظوا شويه، كندير شويه قريصه ديال الملحه، كنطربوا بهذا الشيء كي كتلاحظوا. كنديروا غير الطراب يدوي دغيا ساهله التحضير. بعد ما طربنا البيض انا كناخذوا هاد فانيلا وكنديروا الزيت، كنصبوا الزيت ومن بعد كنصبوا ياغوت. كما تلاحظوا بالنسبه لهاد البسبوسه راه ساهله وبسيطه التحضير. انا غادي نحاولوا نمزجوا الكل وكنطربوه. بالنسبه كما تلاحظوا ما كنديروا لا طراب لا والو، هي بالطراب اليدوي. بعد ما طربنا الكل الان غادي نحاولوا نديروا هاد القهوه سريعه الذوبان. هذا بالنسبه اختياريه ولكن كتجي واحد النكهه رائعه بزاف. كنحاولوا نمزجوا بهذا الشيء. من بعد غنديروا السميده كما تلاحظوا، السميده ديال البسبوسه، كنديروا الخميره ديال الحلويات، الكوك، كنديروا كاكاو مر بدون سكر. بالنسبه لهذا الكاكاو ضروري نغربلوه باش ما يتكونش لا حبيبات، وكنمزجوا الكل مزيان. بسم الله. بعد ما انتم كتلاحظوا بعد ما مزجنا الكل نحاولوا هاد الخليط ديالنا نقسموه على جوج. بسم الله. كنصبوا نفس الكميه اللي كنديروها هنا كنديروا كذلك هاد الجبانيه الاخرى. بسم الله. بعد ما قسمنا العجين على جوج الان كناخذوا الاول هذا وكنصبوه في هذا المول، اي مول توفر عندكم فيه زبده شويه ديال السميده رقيقه. الان نحاولوا نصبوا الطبق الاول وكنحاولوا نسرحوه مزيان. هنا على حسب المول اللي عندكم، يمكن تحضروا اي مول عندكم ديروا فيه البسبوسه. كنبقاو مستمرين حتى تسرحوها مزيان. بعد ما سوينا الخليط ديالنا على هذا الشكل كنحاولوا كنضربوه شويه باش كيتسوى لينا مزيان. كنشعلوا عليها مغيب الفوق حتى تنشف لينا هذا الخليط ديالنا تقريبا 3 دقائق حتى 4 دقائق، ونمروا للمرحله المواليه. بسم الله. بسم الله. انتم كتلاحظوا بعد ما خرجت من الفرن كتجي ناشفه، الفوق ديالها ناشف. انا غادي نحاولوا نوزعوا هذا الشوكولاط. بالنسبه لهذا الشوكولاط دائما ما كناخذ داك المربع يكون رقيق، واحد الطبقه رقيقه باش كيجينا من الوسط ديالو فيه الشوكولاط وكيجي رائع. كنبقى مستمرين حتى نكملوا الكل. بسم الله. انتم تلاحظوا بعد ما وزعنا هذا الشوكولاط الافضل يكون رقيق بهذا الشكل. انا غادي نحاولوا نديروا الخليط الثاني. الا لاحظنا بان هذا الخليط ديالنا قساح لينا كنزيدوا فيه واحد شويه الماء. بالنسبه لي ما زدت فيهش الماء لان السميده حسب السميده كتشرب. كنحاولوا نوزعوه بالفوق بشويه بشويه وحنا كنوزعوا حتى تنغطيو هذا الشوكولاط كتلاحظوا. بسم الله. بعد ما سوينا العجين الثاني من الفوق الان غادي ندخلوا الفران تقريبا 170 درجه تقريبا 15 دقيقه وكنخرجوها من الفرن باش نقدموها. بسم الله. بالنسبه باش غنستقيو هذه البسبوسه كناخذوا حليب محلى هو على الشكل تقريبا نص كوب، ما عمرش بزاف، وكنصبوه
وكنضيفوا عليه الماء وكنوضوه فوق العافيه حتى تيطلق لينا مزيان. الان بعد ما صبينا الحليب محلى كنصبوا عليه تقريبا 2 حتى 3 المعالق ديال الكميه اللي غتسقي لنا تقريبا بسبوسه الشكلاط. كما تلاحظوا البسبوسه كتجي رائعه. غادي نوضعوا الكل فوق النار حتى تيغلى لينا مزيان. الان بعد ما خرجناها من الفرن، بالنسبه لهذا المزيج ديالنا بعد ما وضعناه على النار تغلى لينا بهذا الشيء مباشر. هذا تيكون دافئ وهذه سخونه. كنسقيوها مزيان، كتجي واحد السقوه كتجي رائعه. كنسقيوها هي سخونه باش كتشرب لينا هذاك المزيج ديالنا، كيجي بنينه. بالنسبه هذه بسبوسه تقريبا براوني. كنبقاو تنسقيوها كامله. الان بعد ما شربناها الان غادي نحاولوا نغطيو عليها تقريبا هي 3 دقائق وتنتركوها. من بعد غادي نمروا للمرحله ديال التزيين. نحيدوا هذا الورق الغذائي. كيف ما تلاحظوا راه شربات لينا هذاك لاصوص. الان غادي نحاولوا نديروا شكلاط ليدان. بالنسبه ليا دائما كما قلت لكم هذا الشكلاط كيجي اقتصادي وتيجي جديد وبنين. غناخذ تقريبا الكميه اللي بغا يدهن من الفوق 2 حتى 3 المعالق كبار. نتوما كتطلع كيجي كناخذ تقريبا الكميه اللي بغا يدهن ليا بهذا الشكل. كنضيف شويه ديال مع شويه القهوه سريعه الذوبان، كندير فيها شويه باش كنخففوا، بغيتي نخففوا شي شويه باش كيعطي واحد النكهه رائعه. وكنبقاو كنمزجوا فيه لان كنمزجوا فيه مزيان باش كيعطينا هذا الشكلاط واحد اللمعان رائع. حنا كنمزجوا وكنحصلوا على واحد اللمعان. نتوما كتلاحظوا القوام كيولي حتى اللمعان كيضيف للمعان. كنحاولوا نسرحوها من الفوق، كنبقاو كنسرحوا. التزيين ديالها كيجي رائع. دائما تزيين حسب الذوق. بالنسبه لكم يمكن لكم تختاروا اي نوعيه ديال الشكلاط، ولكن بالنسبه لي انا كنختار هذا الشكلاط لانه كيجي بنين ولذيذ. كنبقاو نستمروا تنكملوا والكل. الا بالنسبه للتزيين الاخير هانتوما كتلاحظوا كناخذ الكوك وكندير فيه نكهه ديال البرتقال ولا نكهه ديال الحامض وكنمزجوا معها مع كذلك البرتقال معسل. البرتقال معسل كيتباع وكنحاولوا كنمزجوا الكل وكنديروا في الفران حتى ينشف لنا شويه. وكنحاولوا نزينوا دائما زينه حسب الذوق. كي كتلاحظوا كيجي المنظر رائع، كيجي بنين ولذيذ. كنبقاو مستمرين حتى نكملوا الكل. هذوك القطع اللي كتلاحظوا هذاك راه هي الليمون، قطعه ديال الليمون معسل باش كيعطينا واحد المنظر زوين. كنحاولوا نغيروا الشكل ديال الديكور. الان غادي نحاولوا نقطعوها. كي كتلاحظوا كيجيو هذوك القطع نتاع البرتقال كنقدموها هي دافيه باش اننا كنحصلوا على ديك الدلكه اللي كاينه في الوسط. بالنسبه لهاد الكيكه بسبوسه كتجي بحيله البراوني باش كتجي معسله من الداخل. هانتوما غنوريكم قطعه، نحاول نقطع قطعه. هانتوما كيف ما تلاحظوا الشكل ديالها كي كيجي. الان غادي نحاولوا نوريكم كي كتجي من الداخل. هذه من الافضل كتقدم سخونه باش كيجي داك الشوكولاط هكا كتيبان دايب من الداخل. بسم الله. الان غادي نحاولوا نوريكم الشكل كي كيجي كي تتجي هي كتجي رائعه. بسم الله. الان غادي نحاول ندوق معكم هذا كيكه على شكل براوني. الشكل ديالها كيجي رائع ولذيذه واحد البنه لا تقاوم. هي جربوها كانت لذيذه بزاف رائعه. منظر رائع بالصحه والراحه. تنتمنى تعجبكم وغادي تعجبكم. هي جربوها وبارطاجيوها مع اصدقاء ديالكم في الفيسبوك والواتساب. وشكرا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.